أويها يا ما دبقوا برجليهم، أويها يا ما تغامزوا بعينيهم، أويها قالوا النزير ما بيتجوز، أويها تجوز وقلع عينيهم. تعي حبيبتي، تعي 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 تعي. سمعاني الزلاغيط؟ سمعاني لمين هدول الزلاغيط؟ هدول لأميرتي وحياتي وحبيبتي الحلوة ملوكة. يا الله ما أنعم إيديكي. شو الظاهر أهلك ما كانوا يخلوكي تجلي وتكنسي وتمسحي؟ حبيبتي ليه ما عم تحكي؟ يا حبيبي لكون أكلت مقلب وتطلعي خرسة. احكي لي شوف لأطمن. الله يقدرني ويسعدك كل العمر. لك يقبرني هالصوت المثل البلبل، أنو عليم الله أحلى من صوت فيروز وأم كلثوم. بتعرفي حياتي، يعني اليوم ما بعرف، حاسس حالي مبسوط، يعني حاسس حالي هيك نغني شو غير شكل، حاسس هيك حالي سوبرمان. مشان هيك شو رأيك أحكي لك أول جزء من قصة حياتي؟ أول جزء؟ إيه. موافقة. يا ستي.